السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة الأستاذ رضوان بوفي، أستاذ مادة الرياضيات. في هذه القناة سوف ننشر دروس، تمارين وشروحات مادة الرياضيات، ولكي تستفيدوا نرجو منكم الضغط على زر اشتراك صابوني، وكذلك تفعيل زر الجرس لكي تكونوا من أوائل المستفيدين، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو لكي يصل إلى غيركم، وشكرا. السلام عليكم الوليدات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ تري بيان. دونك غنديرو لا كوريكسيون دو لابليكاسيون نيميرو 2. هاد لابليكاسيون هي ديال لا ديفينيسيون نيميرو 2 ديال reconnaître la proportionnalité dans un tableau. عندنا 3 tableaux ها هما، le premier cas et le deuxième cas et le troisième cas. La question شنو هي؟ quels sont les tableaux de proportionnalité؟ الطريقه اللي كنا كنديرو كنشوفوا هاد لو نومبر اللي كاين الفوق ونشوفوا واش ممكن نضربوه في شي عدد ونلقاو هذا اللي لتحت. صافي، شوفوا عاوتاني هذا نضربوه في شي عدد يانسي دو سويت لكاع لي طابلو. وقلت لكم كاينه طريقه اخرى سهله مزيانه، هي ناخذوا لي نومبر دو لا دوزيام ليني ونقسموهم على لي نومبر دو لا بروميير ليني. مزيان. اذا شنو غنديروا هنايا؟ غادي نبداو بهادي وغنديروا 6 ديفيزي باغ 2، وغادي نحسبوها ونشوفوا شحال غادي نلقاو، ونحسبوا عاوتاني 10 ديفيزي باغ 5 نشوفوا شحال غنلقاو، 21 ديفيزي باغ 7 نشوفوا شحال غنلقاو. الا لقينا لو ميم نومبر غنقولوا ce tableau est de proportionnalité. الا ما لقينا غنقولوا ني با دو proportionnalité. وفاش كيكون عندنا ان طابلو دو بروبورسيوناليتي، لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي اش غادي يكون؟ هو داك لو نومبر اللي كيتعاود لينا هنايا فيهم كاملين، ولكن الا كان ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. تري بيان. هذاك الشيء علاش لا كيسيون دو غنخليوها حتى الاخر، وغادي نقولوا لو طابلو واش كاين عنده لو كويفيسيون ولا لا، اي لو دوزيام اي لو تروازيام. دونك كومونسون بار لا كيسيون نيميرو 1. Quels sont les tableaux de proportionnalité? Premier cas. عندنا le tableau ديالنا كيف ما قلنا. Donc شنو غنديرو؟ 6 divisé par 2. 6 divisé par 2 est égal à 3. Et 10 divisé par 5 est égal à 2. Et 21 divisé par 7 il حسبنا غادي نلقاو 3. دونك شنو كيبان لكم هنايا؟ واش هذا سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي؟ نو، حيت هنا كاينه 3 وهنا كاينه 2. شوفوا معايا، فاش كنلقاو هنايا 3 وكنلقاو واحد العدد اخر من غير 3 هنايا، دونك راه ماشي بالضروره نحسبوا هذا. الا ما بغيناش نحسبوا هذا ما نحسبوه، حيت صافي خرج لينا واحد 2 ديال الاعداد اللي مختلفين qui sont différents. Donc on ne peut pas dire que c'est un tableau de proportionnalité. Donc ce tableau n'est pas de proportionnalité. مزيانة الفكرة ياك؟ هاكا. Deuxième cas. عندنا واحد لو طابلو de 4 colonnes et de 2 lignes. عندنا هنايا 4 وهنايا عندنا 28 وعندنا هنايا 1 7 6 44 وهنا كاين عندنا 13 وهنا كاينه 81. On a 28 divisé par 4 est égal à 7 et 7 divisé par 1 est égal à 7. هاد لي دو هادو مزيانين، لقينا لو ميم نومبر اللي هو 7 اللي درت هنايا اون روج. Et 44 divisé par 6 n'est égal pas à 7. Donc on ne peut pas dire que c'est un tableau de proportionnalité. هنايا كاينه اون بتيت رومارك، هنايا درت ديفيرون دو 7 وهنايا درت ايتيغال ا 2 وهنايا درت ايتيغال، ماشي مشكل. وهنايا ممكن نجيو هنايا ونديرو 10 ديفيزي بار 5 ديفيرون دو 3 ما كيساويش لنا 3، دونك ني با دو بروبورسيوناليتي. لا ميم شوز هنايا ممكن نجيو هنايا ونديرو 44 نقسم على 6. الا بغينا نحسبوها غادي نلقاو 7,3333. دونك هنايا باينه ما كيساويش لنا 7. دونك سو طابلو ني با دو بروبورسيوناليتي. ممكن نديرو بحال هكا ياك، ممكن نديرو كيف ما قلنا نديرو تيغال ونحسبوا هذا شحال كيساوي. وكاينه اون اوتر بتيت غومارك، شنو هي؟
هو ما بقيتش انا حسبت هذا، ما درتش انايا هذا مقسوم على هذا، ما درتهاش. علاش؟ حيت صافي الهدف ديالي وصلتو. هنا فاش كنجي كندير هنايا كنحسب هادي كنلقى هذا ماشي هو داكشي اللي كاين هنا، مختلفين صافي بلا ما دوز داك لو كولون اللي جاي من بعد. اي كوم سا on a démontré que ce tableau n'est pas un tableau de proportionnalité. Troisième cas. عندنا واحد طابلو كبير شي شويه فيه 5 كولون 1 2 3 4 5 وعندنا 2 ليني. on غنديرو لا ميم شوز. عندنا هنايا 3 33. on va diviser 33 par 3. 33 divisé par 3 est égal à 11. Bien. Et 55 divisé par 5 est égal à 11. Et 88 divisé par 8 est égal à 11. Et 176 divisé par 16 est égal à 11. لقينا فيها le même nombre اللي هو 11. Et 385 divisé par 35 est égal à 11. Donc حسبناهم كاملين لقينا le même nombre. شنو غادي نقولوا هنايا؟ Donc ce tableau est de proportionnalité. اسمعوا معايا مزيان. شوفوا غادي نمشيو دابا لا كيستيون 2. غادي نمشيو نحددوا le coefficient de proportionnalité s'il existe. إلا كاين عندنا حنايا في le premier tableau, bien le premier cas, on a déjà dit que ce tableau n'est pas de proportionnalité. ما كايناش فيه la proportionnalité. donc واش غادي يكون le coefficient حتى هو ما غاديش يكون. صافي مزيانه ياك سهله. حيت لو كويفيسيون شنو هو هذاك اللي كيتعاود لينا فيه كاملين كاع لي كولون فاش كنحسبوا خصنا نلقاو لو ميم نومبر. دونك لو بروميير طابلو نادمي با دو كويفيسيون. دوزيام طابلو شنو كيبان لكم؟ ce tableau n'est pas de proportionnalité donc n'admet pas de coefficient de proportionnalité. راه la même chose اللي غادي نديرو اللي كنا درنا لو بروميير طابلو هي اللي غنديرو لو دوزيام. et le troisième شوفوا معايا لو troisième طابلو. عندنا هنا لقينا 11 11 11 et 11 كاع لي كولون حسبناهم لقينا لو ميم نومبر اللي هو 11. دونك واش هذا ادمي لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي؟ troisième tableau le coefficient est 11. هذا هو لو كويفيسيون ديالو حيت كيتعاود لينا وحيت لو طابلو اي دو بروبورسيوناليتي. حتى لهنا كنكونوا سالينا. ان شاء الله غدا غادي ننشر لكم عاوتاني في لا فيديو الجايه لا تخوازيام بارتي ديال لو كور ديالنا. هاد لو كور قسمتو على 4 باش يجيكم ساهل باش تفهموا باش ما يكثروش عليكم المفاهيم. وعاد ديك الساعه غادي نمشيو نقادو لي زيكزيرسيس اللي غادي يكونوا عندنا. غير واحد الملاحظه بسيطه هنايا فاش كيكون عندنا ان طابلو دو بروبورسيوناليتي بحال هذا ممكن نديروا بحال هكا كيف ما كنتو كديروا. كنديروا واحد لا فليش هنايا وكنديروا واحد ان بتي سيركل وكنديروا هنايا فوا 3 فوا كومبيان فوا 11 فوا داك العدد اللي لقينا هنا اللي هو لو كويفيسيون. ما تنساوش ديروا جيم لاباج وما تنساوش تشتركوا في لاشين ديالنا وما تنساوش البارطاج. واي سؤال عندكم ولا اقتراح عندكم ما تنساوش تخليوه لينا في التعليق وغادي نكونوا جد مسرونين باش نجاوبكم ان شاء الله. يلا سال هنايا كنكونوا سالينا. السلام عليكم ولا يوفقكم.